Guten Tag, wie kann ich Ihnen helfen? Hallo, ich habe ein Problem mit meiner Rechnung. Einen Moment bitte, ich überprüfe das. Danke für Ihre Geduld. Haben Sie eine Kundennummer? Ja, natürlich, die Nummer ist 45 für 67. Es tut mir leid, ich habe Sie nicht verstanden. Können Sie bitte wiederholen? Ja, die Nummer ist 45 45. Ja, 67. okay. Also ich verbinde Sie mit der richtigen Abteilung. Vielen Dank für Ihren Anruf. Auf Wiederhören. Danke, tschüss. طيب، أهلا بيكم في الحلقة 19 من كورس المحادثة. طبعا المحادثة اللي انتوا شفتوها في الأول دي هنتعلمها النهاردة، وهنتعلم نقولها ازاي ومعناها ايه، وهي محادثة مهمة جدا وطبيعية والبيزك في أي شغل كول سنتر. طيب يلا بينا نبدأ. عندنا أول حاجة معانا فعل helfen. فعل helfen يعني يساعد. طيب فعل helfen ده بيعمل داتيف، يعني أنا لما أجي أقول بدل ما أقول مثلا ich helfe du، بقول ich helfe dir. دي بالصيغة العادية اللي هو ich helfe دي أنا بساعدك. طب لو عايز أقولها بصيغة الاحترام، بدل ما أقول ich helfe sie، مش كانت sie معناها صيغة الاحترام، ich helfe sie لا غلط، بقول إيه ich helfe ihnen. ich helfe ihnen يعني أنا بساعد حضرتك. طيب لو أنا عايز أقول بقى كيف يمكنني كونن، كيف يمكنني مساعدتك بقولها ازاي؟ wie kann ich ihnen helfen. wie kann ich ihnen helfen. طيب ركز معايا، لو أنا عايز أقول كلمة مشكلة معناها ein Problem. كلمة مشكلة معناها ein Problem. طيب لو أنا عايز أقول بعد كده عندنا كلمة فاتورة معناها meine Rechnung. meine Rechnung. طيب ركز معايا، لو أنا عايز أقول أنا عندي مشكلة، أنا لدي مشكلة في فاتورتي، أنا عندي مشكلة مع فاتورتي، بقولها إزاي؟ ich habe ein Problem. حلو، أنا عندي مشكلة ich habe ein Problem. طيب مع فاتورتي mit meiner Rechnung. mit meiner Rechnung. Rechnung mit meiner Rechnung. طيب لو أنا عايز أقول أنا لدي، يبقى لو أنا عايز أقول أنا لدي مشكلة مع فاتورتي، اللي هو أنا عندي مشكلة مع فاتورتي ich habe ein Problem mit meiner Rechnung. ich habe ein Problem mit meiner Rechnung. طيب ركز معايا، لو أنا عايز أقول لحظة من فضلك einen Moment bitte. لحظة من فضلك معناها einen Moment bitte. einen Moment bitte. طب ركز، لو أنا عايز أقول أنا هفحص هذا، أو أنا بفحص حاجة، أنا بفحص ده، ماشي؟ ich überprüfe das. ich überprüfe das. ich überprüfe das. ich überprüfe das. طب ركز معايا، لو أنا عايز أقول لحظة من فضلك أنا سوف أفحص هذا. einen Moment bitte. ich überprüfe das. einen Moment bitte. ich überprüfe das. ركز بقى معايا، لو أنا عايز أقول، بص هنعيد بقى الجملتين اللي فوق في الأول. لو أنا عايز أقول مثلا، نبدأ المحادثة من الأول أهو. Hallo, guten Tag, wie kann ich Ihnen helfen. wie kann ich Ihnen helfen. حلو، هو هيرد عليه يقول لي ايه؟ هلو، أنا عندي مشكلة، أنا لدي مشكلة مع فاتورتي. ich habe ein Problem mit meiner Rechnung.
ich habe ein Problem mit meiner Rechnung. طيب لو أنا عايز أقول له لحظة من فضلك أنا سوف أفحص هذا. einen Moment bitte, ich überprüfe das. einen Moment bitte, ich überprüfe das. طيب كلمة صبر معناها جدولت. جدولت. طب ركز معايا، لو أنا عايز أقول له شكرا على صبرك، شكرا على صبرك بقولها إزاي؟ danke für Ihre Geduld. danke für Ihre Geduld. طب ركز معايا طيب بعد كده عندنا كلمة رقم خدمة العملاء معناه eine Kundennummer. eine Kundennummer. طيب ركز معايا، لو أنا عايز أقول له هل لديك رقم خدمة عملاء، اللي هو أنت عندك رقم خدمة عملاء، haben Sie eine Kundennummer. بقول له haben Sie eine Kundennummer. haben Sie eine Kundennummer. طيب يبقى احنا دلوقتي لو عايزين نقول له شكرا على صبرك، danke für Ihre Geduld. طيب لو أنا عايز أقول له هل لديك رقم خدمة عملاء، haben تعلي صوتك في السؤال، ما هي أول كلمة في السؤال إيه؟ haben. إحنا بنسأل بهابن هل لديك، فبتعلي صوتك في هابن، بترفع في هابن. haben Sie Kundennummer. haben Sie Kundennummer. طيب يبقى لو عايز أقول له شكرا على صبرك هل لديك رقم خدمة عملاء، danke für Ihre Geduld. haben Sie eine Kundennummer. طيب بعد كده عندنا كلمة بالتأكيد أو بالطبع معناها natürlich. natürlich. طيب ركز معايا، لو هو هيرد عليه يقول لي ja natürlich die Nummer ist. ja natürlich die Nummer ist. ركز بقى معايا في الرقم ده، بنقرأ الرقم ده ازاي؟ 4567 بيتقرأ ازاي بقى؟ 45 45 45 67 67. طيب يبقى 45 67. طيب يبقى أنا دلوقتي لو أنا عايز أقول له شكرا لصبرك هل لديك رقم خدمة عملاء، بقول له إيه؟ danke für Ihre Geduld. haben Sie eine Kundennummer. هيقول لي ja natürlich die Nummer ist 45 67. طيب ركز بقى معايا، tut mir leid معناها أنا آسف، اللي هو لا مؤاخذة أو عذرا. حلو، tut mir leid. طيب لو أنا عايز أقول له أنا مفهمتش حضرتك بقولها إزاي؟ ich habe Sie nicht verstanden. ich habe Sie nicht verstanden. طب ركز، لو أنا عايز أقول له هل يمكنك هل يمكنك أن تعيد مرة أخرى، ممكن تعيد مرة كمان معلش. können Sie das bitte wiederholen. können Sie das bitte wiederholen. طيب يعني لو عايز أقول له معلش أنا ما فهمتش حضرتك، ممكن معلش تعيد مرة كمان، بقول له إزاي؟ معلش اللي هو أنا آسف ما فهمتش حضرتك، ممكن بعد إذنك تعيد مرة كمان، بقولها إزاي؟ es tut mir leid ich habe Sie nicht verstanden. es tut mir leid ich habe nicht Sie verstanden. können Sie das bitte wiederholen. können Sie das bitte wiederholen. هل يمكنك أن تعيد مرة أخرى؟ لو أنا ما سمعتش الرقم ممكن تعيده مرة تانية. يقول لك ja die Nummer ist 45 45 67. بعد ما يعيد لك الرقم تاني، اللي هو لما انت قلت له haben Sie eine Kundennummer، لما انت قلت له haben Sie eine Kundennummer قال لك يا وقال لك الرقم، قمت انت قلت له معلش انا ما فهمتكش ممكن تعيد مرة كمان، هيقول لك يا وقايل لك الرقم تاني، تروح انت بقى قايل له ايه؟ لو هو مش نفس لو يعني انت دلوقتي لسه خدمة عملاء مبتدئ، انت بتحوله لايه؟ لو انت عايز تحوله بقى للي عنده، للي بيصلح المشكلة ذات نفسه، يعني انت للفني بمعنى اصح. عارف انت لما بتكلم خدمة العملاء يقول لك هنحولك بقى للجهات المختصة مش عارف ايه، هي دي بالظبط. بتقول له ايه بقى؟ ich verbinde Sie. ich verbinde Sie انا هحولك. ich verbinde Sie. طيب mit der richtigen
Abteilung mit der richtigen Abteilung. Ich verbinde sie. أنا هحولك. Ich verbinde. لو أنت عايز تقول بقى أنا هحولك. Ich verbinde sie. أنا بحولك. Ich verbinde sie mit der richtigen Abteilung. mit der richtigen Abteilung إلى الجهات المختصة أو إلى الفئة المختصة اللي هتحل لك مشكلتك. Ich verbinde sie. Ich verbinde sie. أنا بحولك mit der richtigen Abteilung. mit der richtigen Abteilung. طيب بعد كده تروح انت قايل له ايه؟ vielen Dank für Ihren Anruf. Auf Wiederhören. auf Wiederhören. بس دي البيزكس الأساسيات في أي خدمة أي يعني 50%، لا بصراحة 30% من مكالمات خدمة العملاء هتبقى بالبساطة دي. احفظوا الكلمات دي. أنا عارف إنها تعبيرات كلمات كبيرة شوية وتعبيرات جديدة عليكم. طب يعني أنا أصور الساعة كام يعني يا جدعان؟ يعني الساعة دلوقتي 3 الفجر وفي حاجات معدية من تحت البيت مكنة. أنا مش فاهم ازاي. طيب احفظوا الحاجات دي كويس عشان مهمة جدا، لأنه هتحتاجوها في أي شغل خدمة عملاء في حياتكم. هتحتاجوا الكلمات دي، أقسم بالله مهمة جدا. يبقى احنا النهاردة خدنا ايه بقى؟ تعالوا نراجع على اللي خدناه النهاردة، بعد كده ننهي الحلقة بإذن الله. أول حاجة خدناها كانت جوتن تاج. جوتن تاج. بعد كده خدنا wie kann ich Ihnen helfen. wie kann ich Ihnen helfen. بعد كده خدنا hallo ich habe ein Problem mit meiner Rechnung. ich habe ein Problem mit meiner Rechnung. بعد كده خدنا einen Moment bitte. einen Moment bitte. ich überprüfe das. ich überprüfe das. وعرفنا إن einen Moment bitte معناها إيه؟ لحظة من فضلك. وإيش überprüfe das اللي هو أنا أنا بفحص ده أو أنا هفحص ده. بعد كده خدنا Geduld. Geduld. Geduld معناها صبر. Danke für Ihre Geduld اللي هو شكرا على صبرك. Haben Sie eine Kundennummer اللي هو هل لديك رقم خدمة عملاء. Haben Sie eine Kundennummer. Ja, natürlich. نعم بكل تأكيد. Die Nummer ist 45 67. بعد كده خدنا ich verbinde sie. ich verbinde sie معناها أنا هحولك mit der richtigen Abteilung لخدمة العملاء المناسبة. ich verbinde sie mit der richtigen Abteilung. danke. بعد كده خدنا danke معناها شكرا. بعد كده خدنا es tut mir leid. es tut mir leid اللي هو أنا ما سمعتش أو أنا آسف. ich habe sie nicht verstanden. أنا ما فهمتش حضرتك. können Sie das bitte wiederholen. ممكن حضرتك تعيد. هيقول لك إيه؟ ja die Nummer ist 45 67. بعد كده خدنا vielen Dank für Ihren Anruf. auf Wiederhören. دي كانت البيزكس بتاعت أي محادثة خدمة عملاء، أي مكالمة خدمة عملاء. دي البيزكس بتاعتها. طيب احنا كده تمام. احفظوا الكلمات دي لأنه التعبيرات دي مهمة جدا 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 زي ما قلت لكم في أي خدمة عملاء. متنسوش تصلوا على النبي عليه الصلاة والسلام وتستغفروا كتير جدا وتدعوا لأهلنا في غزة وفي السودان في كل صلاة. بس يلا سلام.